اضطراب سوق الحبوب العالمي وبنوك تخشى تمويل صفقات القمح. العقوبات تدفع أكبر مصارف روسيا للرحيل عن أوروبا. سفينة رابعة للتنقيب عن الغاز في البحر الأسود. قفزت أسعار القمح إلى أعلى مستوياتها في 14 عاماً في ظل مخاوف اضطرابات الإمدادات نتيجة الحرب الروسية الأوكرانية. وتعتبر روسيا وأوكرانيا من أكبر مصدري القمح في العالم. وبهذه القفزة في أسعار القمح وصلت تداعيات الحرب الروسية الأوكرانية بشكل سريع إلى أهم السلع الاستراتيجية لأكبر الدول العربية سكاناً. وأشارت وكالة بلومبرج للأنباء إلى أن الموانئ الأوكرانية على البحر الأسود مغلقة بسبب الحرب في الوقت الذي تتعرض فيه السفن للقصف، إلى جانب تعليق الصفقات الجديدة لشراء القمح من روسيا. كما أن بعض البنوك خلصت تمويلاتها للصفقات التجارية المرتبطة بكل من أوكرانيا وروسيا في الوقت الذي كثفت فيه حكومات الدول الغربية عقوباتها على روسيا. أعلن مصرف سبير بنك الروسي الأربعاء انسحابه من الأسواق الأوروبية بعدما طالته عقوبات مالية واسعة على خلفية الحرب الروسية على أوكرانيا. وقال المصرف في بيان أوردته وكالة الأنباء الروسية: في ظل الوضع الراهن قرر سبير بنك الانسحاب عن السوق الأوروبية، وتواجه مصارف المجموعة صعوبات غير طبيعية وتهديدات بشأن سلامة موظفيها ومكاتبها. وأعلنت الهيئة الناظمة للمصارف في الاتحاد الأوروبي مساء الثلاثاء أن الفرع الأوروبي لسبير بنك أكبر مصرف في روسيا يحتزم إشهار إفلاسه بسبب أضرار لحقت به جراء العقوبات المالية التي فرضت على موسكو إثر غزوها أوكرانيا. أعلن وزير الطاقة والموارد الطبيعية التركي فاتح دونماز أن سفينة رابعة ستبدأ عمليات التنقيب عن الغاز الطبيعي في البحر الأسود خلال شهرين. وأوضح دونماز في تصريح تلفزيوني لقناة TRT هبر المحلية أن سفينة الفاتح ستواصل أعمال الحفر الاستكشافية. وأشار إلى أن شركات البترول التركية في البحر الأسود والعالمية لديها 7 إلى 8 أنشطة حفر لأغراض استكشاف البحر الأسود، مؤكدا أن سفينة التنقيب الرابعة ستبدأ مهامها خلال شهر أو 2 دون مزيد من التفاصيل. وسبق أن شرعت 3 سفن تركية هي بربروس خير الدين باشا والقانوني والفاتح في عمليات البحث والتنقيب عن الغاز الطبيعي في البحر الأسود. نهاية الموجز، إلى اللقاء.